اقول لك. ها. وشنو هاي؟ سمعت يقولون ماخذه بنت اخوك سجاد. اي خيه، كانت شو عليك جاية هاده علي من؟ شنو كان مو هي بنت اخوك، شوفي شو تشوهوها. يا قلابة، كانت شنو احلى مني لو احلى من وانا ابوها؟ وانا مخليه بنتي الي شلون عيني؟ ما اريد خي. خيا والله احنا قوة خذيناك. إيه. اللي قلت لك. آه. احنا قوة وافقنا بيك. إيه. بس هسه انا خليجي اخوي اليوم. إيه. واذا ما خرب لك حق. خايا لو هسه مدري شنو ما تخربينها، ولك انت ما تحكي، تريد بنت خالك لو بنت عمتك؟ يا شتم، مو قلت لي انا بنت اختي، بنت عمتي. احكي. شنو شو؟ انت قايل لها؟ لا والله ما قايل. لا، قلت لي. شنو ايش قلت لك؟ قلت لي ذاك اليوم، قلت لي. ايش قلت قلت لي لك؟ البنت خليها لي. ها، شوف شوف، لو ماخذ بنت خالك لا، انت من من اول ذاك ما اليوم قلت، استريتي. انت من ذاك اليوم ما قلت لا استريتي. تكذب، انت من ذاك اليوم قلت انا بنت خالي ما عايزها. خي، انا اريد بنت اخوي. ما انا اخذها، وش تسوي سوي. انا اخذ بنت واحنا اخوي. قوة خذيناك لاخوي، يلا تبلد. ها، شنو حبوبه قوة؟ بلك، يلا يلا يلا. عليك. يلا. امشي امشي. يلا، يلا، امشي. يلا. ها، عجبك؟